شلونكم؟ شو اخباركم؟ اليوم معكم يوسف شباب. اليوم حنلعب لعبة Free Fire. شباب هاي كمان لعبة تشبه ال Fortnite وال PUBG، بس طبعا يعني انا ما عندي Fortnite، قريبا يصير عندي يعني PC صور عليه. يعني شباب انا نزلت على يمكن رابع مرة، هاي رابع مرة انزلها، يعني كذا، يعني ثلاث مرات محيت. هاي رابع مرة شباب انزلها. شباب يعني بحب انكم يعني عم تعطون كتير views، بس يعني لايكات ما عم حدا عم يحط لي like. Okay شباب فتنا. Game. كل شو بحب اللعبة. نشوف شو شو. شباب انا ما حشغل speaker. شو حسب شغل speaker. راح رفعهم لكم. أنا دايما بنط بالبيت. البيت هونيك، البيت هونيك، البيت هونيك. بس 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 يعني شباب انتو هذا هون شو مخاطرة. واحد كان في النشرة إشكال أمام مكتب القاضي أبا في قصر العدل. الحريري في الجلسة التشريعية بسرعة بوم بوم بوم. okay. طالب في الجامعة اللبنانية. يا شباب لازم نعمل شنو؟ شباب نفوت نفوت. بسرعة بسرعة بسرعة. اوه شو تشيلو. أول شي بيضة الغول. الغول شباب. ده الدرايف بتاعنا. okay خلاص بقى. ناخد بدل الفرد. ناخد السكار. انت خرا. اوه بدي انتحر. مرحبا بالرشاقة. التخلص من 6 إلى 8 كيلوغرامات في الشهر الواحد بسهولة ودون تعب. رفيق مات. أنا رفيق شباب مات. طب وين وين شباب وين قدامي؟ شامبو ماريناس بقيمة $30 مجانا. لطلباتكم خارج لبنان اتصلوا الآن على الأرقام الظاهرة على الشاشة، متوفر أيضا لدى الصيدليات. استفيدوا الآن من العرض فالكمية محدودة. ودع التجاعيد والشباب مع للنساء والرجال، غني بالفيتامين سي والكولاجين بسرعة امتصاص فعالية. والمشدودتان وبشرة جميلة نضرة خالية من التجاعيد وذات حجم رائع. هذا كيف بالدرون، هذا كيف بالدرون. الكولاجين ب $50 فقط، واحصلي على غسول الوجه بقيمة. قيمة $30 مجانا. لا تترددوا بالطلب. لطلباتكم خارج لبنان اتصلوا الآن على الأرقام الظاهرة على الشاشة. متوفر أيضا لدى الصيدلية. احصلي على غسول الوجه بقيمة $30. شباب بعتذر طبعا انه وقفت الفيديو. بلعبة غير. خيار صعب ومحير. هيدا مثل سايبر بكره. خلينا نفوت. شو منفوت؟ أكيد منفوت كنترول. منفوت شباب، حق فيديو راح تحت الكود. عشان شباب لازم سكر الفيديو هلا لأنه